شرقي عملوها معانا. كده يا زيزو، ليه تعمل كده يا ابن شرقي؟ حرام عليكم. زيزو ده بتاعنا يا عم، بن شرقي بتاعنا، دول اتربوا هنا. الاهلي دلوقتي متكون من بتاع الزمالك كله، هو ده الموضوع. احنا كده يا زيزو، ليه تعمل كده يا ابن شرقي؟ حرام عليكم، ده احنا كنا بنحبكم والله. ليه عملتوا فينا كده؟ والله يا جماعه انا مش قادر اصدق اللي حصل، احنا خسرنا تاني. زيزو وبن شرقي عملوها معانا. كنت فاكرهم هيخلصوا لنا الماتش، كانوا الرجاله اللي بنعتمد عليهم، محدش حاسس بينا. احنا الجماهير قلبنا بيتقطع والله العظيم، زمالك واي حد، بس الوجع كبير. الاهلي كسبنا بلعبتنا، فاهم؟ زيزو ده بتاعنا يا عم، بن شرقي بتاعنا، دول اتربوا هنا. الاهلي دلوقتي متكون من بتاع الزمالك كله، هو ده الموضوع. احنا اللي عاملينهم يابا، كسبنا من مصنعنا احنا. طب ابص الكاميرا كده.